السلام عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا غاية، j'espère تكونوا bien. وانتم تشوفوا هاد la vidéo، نقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم. جيتكم في هاد la recette روعه يا البنات، كاطو عيد 2025 بريستيج روعه ما شاء الله. شوفوا لي هاد المنظر شحال شباب، الله يبارك. نمشوا بسم الله على بركة الله للمقادير وصلوا على النبي. هنا جبت هنا 125 غرام زبدة ومغرف bombée صغيرة نتاع la vanille وحبه بيض كما راكم تشوفوا، حبه بيض كاملة يا البنات، وزوج مغارف نتاع sucre glace، وندير هنايا مغرف معمره نتاع chocolat à tartiner، هنا chocolat à tartiner، وندير نص كاس نتاع مايزينو اللي هي انشا، نص كاس تاع مايزينو، ونزيد عليه زوج مغارف تاع زيت كبار، زوج مغارف كبار تاع زيت، ونبدا نخلط كل شيء مع بعض، كل شيء مع بعض. ودرت هنا قرصة تاع ملح البنات، ونبدا نخلط كل شيء مع بعض. واللي تبغي تضاعف المقادير يا البنات، كل شيء ضاعف فيه، كيما الزبدة ديري 250 غرام، ديري ال sucre glace ديري 4 مغارف، ونخلي كل شيء يتخلط مع بعض. كما راكم تشوفوا هنا جاتني هاد الكريمة ما شاء الله. نبدا هنا نجيب الفرينة تاعي ونخلط وندير على حسب القوام الفرينة، يعني ماشي اني بغيت انا نخلط بيدي باش نعرف القوام اللي نتحصل عليه. هنا جاتني الفرينة حوالي زوج كيسان، زوج كيسان، وانتم كل وحده والفرينه تاعها كيفاش تشرب. هنايا من بعد ما نلم العجينة تاعي كما راكم تشوفوا، هذا هو ال test اللي ديري العجينة تاعك باش تعرفيها راهي مليحة، دخلي صبعك يهود. وهنا نجيب ال papier cuisson باش نسرح العجينة تاعي، واني شعلت déjà، اني شعلت الكوشة، نسرح مليح. وندير هنا، انا عندي هنا الطابع دائري يجي مدور كما راكم تشوفوا، يجي مدور، ونبدا نطبع في العجينة تاعي، ندير دوائر. هنا خدموا بهاد ال papier يسهل عليكم الخدمة، ديروا واحد الفوق واحد لتحت، يسهل عليكم الخدمة باش الحبة تاعكم كي تجوا تقلعوها ما تهرسلكمش. وهنا راني جبت هنا ال plat تاعي وشعلت déjà على ال four، ونخليه يطيب على نار هادئة باش تجيني غير هذيك la dorure لتحت. وهنا في الوقت اللي راه يطيب لي الكاطو تاعي نجيب الشوكولا نتاعي باش ندوبها. هنا قطعت الشوكولا ونخليها في حمام مائي. وفي الحشو وش بغيت نحشي الكاطو تاعي، جبت هنا الكاوكاو محمص ومرحي، ودرت معاه هنايا الكريمة البندق، وزدت معاها ونزيد معاها زبدة الفول السوداني كما راكم تشوفوا، نخلطها مع الحشو تاعي باش تعطيني بنه بنه على بنه. وهنا من بعد ما خلطت كل شيء نخليها بجهة، ونجيب هنا الشوكولا البيضاء تاعي اللي درتها في حمام مائي، ونزيد عليها شوية نتاع الشوكولا السوداء، شوكولا سوداء بالحليب، ونخليهم باش حتى نتحصل على القوام و la couleur اللي راني باغتها، la couleur beige. ونجيب هنا ال moule تاعي سيليكون ونبدا ندير كطبقه اولى. هنا البنات نوصيكم حاجة، انكم ديروا طبقه غليظة في الحواشي، في الجوانب ديروا طبقه غليظة، خاطر من بعد يغبنكم كي تجوا تقلعوا ويتهرس لكم الجوانب. هنا درت ال couche الاولى ودخلت لل congélateur، ونعاود درت 3 مرات وانا هكا باش ندير طبقه غليظة نتاع الشوكولا باش من بعد تعطيني هذاك الشكل الشباب. وجبت هنايا ال chocolat à tartiner درتها كطبقه اولى، من بعد كطبقه ثانية درت الحشو اللي خدمتها معكم ونديره كما راكم تشوفوا. من بعد ما كملت معاهم درتها في المجمد باش شوية يشد روحها هذاك الحشو، وندير هنا وهنايا ندير الشوكولا باش نبلع الحشو تاعي باش ما يبداش يسيل لي، ونعاود ندخله للمجمد. من بعد ما كملت راكم تشوفوا هنايا هذه المرحلة اللي اصعب حاجة انك تضيعي الحبة تاعك. جيبي هنا خدمي وبدي تحلي بشوية. دوك انا نوريكم طريقه، نقرب لكم الكاميرا وتشوفوا. شوفوا ما شاء الله جاتني شابه الحبة، شوفوا الله يبارك. شوفوا البنات هنا دوك نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا كل تفاصيل نتاع هذا الكاطو. شوفوا هنا نجيب هنا الخدمي ونمشيه على الشنافه تاع السيليكون، راكم تشوفوا نمشيه على السيليكون، من بعد الشوكولا باش ما نهرسهاش نمشيه سير داير، يعني كل الحواف تاع الحبة تاعي. ومن بعد اما كملت مع الشوكولا، راكم تشوفوا هنا جاو ما شاء الله، شوفوا الحبات هنايا جاو الله يبارك. نجيب هنايا المقص باش نحيد هذوك les chutes باش من بعد ما يبانوش مع الحبة تاع الكاطو. نحيد هاد les chutes غير بالعقل، وهنايا ما تستعملوش الخدمي لاخاطش يخسر لكم الحبة ويهرس لكم الشوكولا. ونجيب هنا sucre diamant، هنا sucre diamant سكر الماس كما راكم تشوفوا، هذا الشيء تاع 20 mille، شي تاع 20,000. نديره هنايا، نفرغ هنايا كمية اللي نحتاجها. ونجيب هنا les feuilles d'or، وهنا تقدروا انكم تستعملوا اي حاجة، الورد ولا تستعملوا هذاك السكر، سكر جيود، ولكم الاختيار، كل وحده واش تبغي تزين الكاطو تاعها وكل وحده وكيفاه. هنايا من بعد ما جبتهم هنا نخلطهم بالمغرف باش يتحلل لي هذوك les feuilles d'or ويجوا قطع على شكل قطع، ونبدا نفرغ في الحبة تاعي. شوفوا جا هنا ما شاء الله، شوفوا جا الله يبارك، جا روعه مع هذيك la couleur ال beige راهي جاي الله يبارك. وهنا نكمل مع الحبة تاعي كاملين ونمشوا. شوفوا ما شاء الله، جربوا البنات هذه الطريقة والله ساهل هذا الكاطو صراحة، انا ما شدش معايا بزاف، ساهل وبنين، والبنه اللي فيه ما شاء الله ما نحكي لكمش عليها. شوفوا جاي يهبل يهبل، هذاك الشكل راقي. جبت هنا gâteau sablé تاعي كما راكم تشوفوا هنا، خلوه على نار هادئة من التحت باش يجيكم doré برك. هنا حطيت الحبة تاعي، ونجيب هنايا هاد الملمع ولا nacré وندير هنا الحواف نتاع حبه الصابلي باش يعطيني هذيك la dorure الشابة مع الحبة نتاعي كما راكم تشوفوا. نديرها هنايا في الجوانب تاع الحبة، جوانب تاع الحبة ندير ال nacré هنا، ديروا هنا ال pinceau ونبدا نخدم به. وهذه هي النتيجة حبيباتي. شوفوا ما شاء الله جا واحد الكاطو روعه روعه، شوفوا هذاك الشكل راقي بريستيج ما شاء الله. ان شاء الله كاع تجربوه ورجعوا لي في التعليقات البنات، وان شاء الله راني كاع نقرا كل التعليقات تاعكم. وما تنسوش تدعموني بال j'aime وبال partage، وشاركوا هاد la vidéo مع حباباتكم، مع خواتاتكم، مع فاميلتكم. وما بقى لي غير نقول لحباباتي بسلامه وصحة سحوركم، الى اللقاء ان شاء الله الى فيديو جديد وكاطو.